شغل. ما انت بتوقع الحساس مع السلامة. زين. جاي اصور. تيجي هنا تفتح الدبلات كامل من جوا عن براغي العشاء. قبل لا تفتح هذا البرغي وهذا البرغي ترخي هذا مال الدبل من فوق. خوش عيني الشكنت ماله ترخيه شمسين ونو بتيجي تفتح من جوا هذا البرغي. هذا هنا تدق الدبل خلي لك مع الشكنت ماله ودقدقه لحد ما طلع من جوا. واذا تشلب قوي تقدر تخلي البرغي ماله من هاي الجهه. والدقدقه على كيف. لا كافة ما طالع مشلي. ادري تعبت. طلع الدبل برا فصحة من فوق تفتحها هذا الشكنت ماله
هذا البوري يطلع حياتي. فرغ الدهن القديم اللي بيه. هذا الدهن اللي بيه صاير راشي. هذا السبرنج اللي بيه صغيرون. لا تغسلون بطنه ببنزين، ما يحتاج، لان بيه جبن داخله تقوم. والدهن اللي بيه يادوب يعني تعبان. شباب بالنسبة للهيدروليك دير للدبل قياس، مو شرط يعني. هو ترى القياس مو هواية ياخذ الدبل، انا ما قايسه الصراحة ايش قاعد ياخذ بالمضبوط، بس هو الماشي عليه هسه الحد هسه هنا هو يقرا 200 والحد هنا 50 250 يعني ربع لتره هيدروليك. هيدروليك احمر مال استيرنات يشتغل عادي لان خفيف. وبالنسبه للدقه مال الدبل هو بي السبرنج ماله هذا البلادي، هذا السبرنج ماله اللي موجود بيه قاعده، وهذا البوري ماله هم البلادي هو اللي بيه لحد الان. اوكي، فاحنا العلو راح نخليه هذا السبرنج، هذا السبرنج مال كور مال سايبه تعلي بيه وتشد التشكنت ماله، هذا يتخلى هنا فوق هذا وينضغط، ينضغط وينشد. هاي العلو. يظهر شوية قوة. تخلي السبرنج واحد على الثاني تعليه واضبط. عليه. اي عليه، ساعدون الساعد يعليه. ابن عمنا. اي من عمك ومن ابن عمك. هسه هذا الدبل الثاني عندنا تفتحه، طلع البطل ماله، دب الدهن البي القديم، فرغ ترجعه، حط السبرنج مال العلو، هذا سبرنج مال العلو، اكو سبرنج مال ولف مال كور مال سايبه يرهم، بس هذا احنا هسه استعانينا بيه لان ما عندنا مال ولف مال سايبه، فراح نخليه علو، نخليه فوق اللوي اللي بيها، خلي البطل ماله، بس قبل لا تخلي البطل العفو تدير له الهيدروليك اللي قسناه على قد 250 ربع اللتر يعني. خلي البطل ماله، شوف هسه ايش قد صعد، ضغطه وش وان شاء الله الدراجه راح تعلى من قدام وتصير طستها حلوه بعد ما تدق بالطسه. بالنسبه للي
عندهم الدبلات تدق من قدام بالطسه، يدق حديد بحديد. يلا عيني دوس. كان قبل شي يصير عندك؟ انا اطلع صوت ويطق هسه بالباكيت عاش ايدك من خالتي. دلل.